الوقت اللي عندكم زبنائي ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه للمبخرات دخلونا هاد المبخرات مزيونين بزاف، تلقاوهم شي ماي هاوس هبه ديكوراسيون. هادي الجديده ديالها هي هادي فوالا، والثمن ديالكم سبيسيال المشاهدين ديالنا والجروبات ديالنا عاملين له 109 درهم فقط، 109 درهم فقط. المنظر ديالها خطير جدا، رائع بزاف، وهاد لي فيما دابا لا طوندونس وستيلها مزيون بزاف. فوالا ثمن جد مناسب. وبالنسبه للبريردات ديال الزاج كيطيبوا فوق العافيه، دخلنا ستيل بلدي تحطوه للضياف. كاينه الصغير ب 99 والكبيبر ب 119 درهم فقط. اثمنه جد رائعه. وبالنسبه لي بونبونيير سبق لي حطيتهم لكم، الصغيرات فيهم 2 ايطاج ب 69 درهم، والجاج ديالها بحال كريستال مزيون بزاف، والكبيره ب 85 درهم فقط. مرحبا بكم كلياناتي ومشاهدين ديالي. ما قدرتش نغطي ما نصور لكم شي، حيت هادشي غزال كيحمق. فوالا شحال وانا صابره، عندي محطوط وما صورتو شي، مي كلشي كيقول لي ورينا حسنا شنو عندك، ورينا حسنا شنو عندكم عندك، نوريكم انا. هاد لي بواط كيحمقوا، لي بونبون دوازاتاي كاين اللي مقسم مثلا صغيور دير فيهم عود وصرغينه، غزيولين غزيولين غزيولين. نبداو لكم بهذا الصندوق الكبيبر، ولي بونبون الكوكيز لي بيجو عده استعمالات. فوالا هذا الكبير 219 درهم، هذا كبير بزاف، 219 درهم فقط، مزيون بزاف، 219 درهم. ندوز لكم عاوتاني هادو كاين 3 د العبارات عندي مزيونين بزاف، انا نقول لكم لي بري ديالهم. فوالا نبدا لكم نورمالمون بالصغيور، صغيور 149 درهم. شوف فيهم هاد السنيسله هادي كتشدهم باش ما كيتحلوش كاملين يهبطوا، مزيونين، والثمن ديالو 149 درهم فقط. هذا الصغير 149 درهم فقط. عندنا المويان 179 درهم، المويان 179 درهم. غزيول والديزاين ديالو كيحمق، جاي تحطوه حتى ديكور فوق الطبله كيحمقكم، عمرو فيه لي بونبون. شوفوا هذا الكبير 199 درهم، والكبير 199 درهم. نذكر بالثمن 149 179 199 درهم. كي قلت لكم تحطوا فيهم غاتو بونبون مالح اللي حبيتو، ديروا فيهم بواط بيجو ديالكم غزيولين. وصلنا لهاد الصغيوره هادي، فيها هاد الكريستال هنايا غزيوله، عطيها واحد المنظر غزال. هاد السنيدقه غارقه وجايه صغيوره شويه، هادي 149 درهم، 149 درهم. كاين هذا جاي كاغي 179 درهم، كاغي 179 درهم. فوالا كي شفتوا حتى الدوغي ديالهم كلاس كيحمق. هذا الشكل كيبقى واقفين بحال هكا 179 درهم. عندنا هذه جايه مقسمه كتحل بحال هكذا، ديروا فيها المملحات ولا اللي بغيتو. هذه 189 درهم، جايه غزيوله 189 درهم. فريمون شيك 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 شيك. هانتوما مع كيبينوا من الفوق واخا مشدوده كتبين. كاين هذا الموديل هذا 189 كذلك، جاي كاري، اخر ريكتانغولار. فوالا هذا كذلك 189 درهم. اثمنه رائعه ولي زارتيكل اروع. هاد لي بواط هادو راه كاينين فيهم بليزيور ميزور. فوالا كاينه هذه كاري اللي وريتكم قبيله كانت غير مقلوبه الثمن، هذه نورمالمون 159 ماشي 179. هذه المويان، وكاينه الكبيره فوالا غنوريها لكم 179 درهم. هذه هي الكبيبره، هذه 179 درهم. غزيولين فنين. فوالا هذه الميزور ديالها ما عرفت، ما عنديش العبارات ديالها، مي كبيبره جايه كبيره، انا نهزها لكم في يدي. فوالا جايه كبيبره، هذه كبيره 179 درهم، والصغيره 159 درهم. غزيوله غزيوله غزيوله. فوالا وكاينه هذه المقسمه هذه فنه غزيوله بزاف هذه. فوالا لي كوكيز تحطوا فيها لي بونبون كي قلت لكم، تشكلوا لي بيجو سنيسات ديالكم فوق الكوافوز. عندها عده استعمالات وخطيره جدا. فوالا شفتوا كيفاش مقسمه، هذا خاويه، هذه خاويه، هاد تقسم لان الدجاج في الدجاج ما كيبانش. فوالا هكا كيف مقسمه، تقسيم مزيون، وكتخليها مفتوحه ولا تخليها مشدوده. كان عندكم ضياف في لي بوفي كيصلاحوا كيجيو كلاس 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 كلاس. فوالا وندوز لكم لهادو.
كاينين هادو هانتوما كتشوفوا مقسمين جايين بحال هكذا عاليين، كدير هنا وهنا وهنا. فوالا كاين هذا الموديل هذا داير 209 دراهم، اللي هو هذا باش تشوفوه مزيان 209 دراهم. كاين هذا كبير جاي عريض، شوف لكم ثمنه، هذا 229 درهم. 229 درهم غزيول، 229 درهم. وهذا 209 غير باش يبان لكم مزيان. فوالا هذا هو كي داير، وهذا جاي عريض، جاي في العرض كتر. غزيولين غزيولين غزيولين، 209 229 درهم مزيونين. وندوزو لهاد الصنيديقه هادي جايه طويوله، هادي 179 حتى هي جايه كتحمق. ها هي هماويه غزيوله كتحمق، 179 درهم. فوالا قلت لكم الليكاج اللي سولوني عليهم بزاف صراحه. وفرتهم لكم في بليزيور موديل كاين. فوالا ليكاج ما كيصلحوش غير الدوازاتاي، كديروا فيهم دوازاتاي والكاطو ولا اللي بغيتو. وكيصلحوا مثلا بغيتي تفشي راسك تحطي فيها لي بارفان ديالك، ماكياج ديالك فوق الكوافوز ديالك، كيجي رائع رائع. واحد الدوغي فيه كيحمق، والثمن رائع جدا اللي هو 159 درهم فقط. 159 درهم كاج غزيول، 159 درهم. وكاين هذا دو زيتاج 209 دراهم، 209 دراهم. داك النواغ جا فنيون، يعني اللي حطيتو عليه غيبان، جاي مزيون بزاف. فوالا كي قلت لكم هذا 159 وهذا 209 دراهم. كاين هذا في ماربر جاي كيحمق. احسن ما فيه ان هذا الستيل هذا دابا ولا لا طوندونس، احسن ما فيه انه يمكن لك تهزي هذا تستعمليه بريزونطوار وتحطي عليه كاطو ولا اللي بغيتي. فوالا هو تحطوا عليه ديريكتومون فوق الطبله، تستعمليه هكذا. الا جا عندك غير شي، غير كنتي بوحدك ولا جا عندك غير شي حد مثلا غير واحد ولا هذا، تحطيه صغيور مزيون، ماشي صغيور بزاف، هو موين. هذا كاين ديسپونيبل في لو نوار وكاين لو بلون. فوالا ها هو، والثمن ديالو 199 درهم فقط. 199 درهم فقط، مزيون بزاف، شي حاجه كلاس، ترو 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 كلاس، مزيون بزاف. وكاين دو زيتاج عاود متوفر في البيض والنوار. دو زيتاج 259 درهم، دو زيتاج 259 درهم. فريمون غزيولين غزيولين غزيولين، والثمن رائع جدا فيهم. هاد سيبور بابي غزيول بالرخامه حتى هو، كاين النوار ولو بلون، يجي غزيول بهاد الوريقات. الثمن ديالو 119 درهم، كديري سيرفييت. فوالا كيحمق، 119 درهم. ديسپونيبل اون بلون اي اون نوار، جي كلاس كلاس، حويجه مزيونه تحطي في الطبيله ديالك. مرحبا وبصحه وراحه. بالنسبه لهاد القريعات ماجي سيدنا رمضان غزيولين، تحطوا فيهم عصير بالشكيلات ولا حليبه ولا اللي حبيتو، جايين كيحمقوا. كاين ديال دو بياس. فوالا قريعه كتحمق، ديروا فيهم تزويته، املو عسيله اللي حبيتو، سواء عصير سواء شيء اخر. اللي فيهم جوج، فيهم سوبورا ديال البامبو ديال الخشب 169 درهم، والكباري اللي فيهم 3 بياس 219 درهم. فريمون كيحمقوا. وجبت لكم هاد لي سوبيير هادو فنيونين الزاج، هادي صغيورين 780 مليلتر، هادي 780 مليلتر جو بونس، ماشي متاكده، كتدخل للفران. فوالا ها هي دايره فيها التيكي لداخل. هذه 39 درهم فقط، 39 درهم فقط. وهذه ديال 1 لتر 65 درهم، هذه ديال 1 لتر ب 65 درهم، جايه كلاس ترو مينيون، فنه. هذه 65 درهم وهذه 39 درهم. وتوجور ماي هاوس كيوفر لكم اثمنه رائعه. اللي بغات تزوز كوزينه ديالها تعوض فيها هاد القريعات اللي كلاس كلاس كلاس، وفرناهم في لارجونتي والدوغي، يعني كنحاولوا ما امكن نرضيو جميع الاذواق. فوالا هاد القريعه الصغيره تركيا مزيونه، هذه صغيره 330 مليلتر. فوالا ثمنها 29 درهم فقط، 29 درهم فقط. وكاينين هادو ديال نورمالمون هادو ديال فوالا كاين 1000 مليلتر وكاين 1500 مليلتر. فوالا دونك هذه 1000 مليلتر كاين فيها هذا الشكل هذا وكاين هذا الشكل هذا. هذه ب 45 درهم، جايين فنين
كلاس تحطوا فيهم مثلًا حتى الكاطو تخبّعوا فيه كوكيز ديالكم ولا دي choses اللي بغيتو تعملوا فيها القطنية ديالكم، المهم شي صراحة تشهد ديروهم حتى في الصالون ماشي غير الكوزينة، تحطّوهم فوق البوطاجي شي حاجة مزيونة، مزيونة، مزيونة. فوالا والكبيرة 1500 مليلتر 55 درهم. كاين لارجونتي كي قُلت لكم وكاين الدوغي فوالا 29 45 55 درهم، ثمن هائل جدًا 1500 مليلتر 3 بياس كتجيكم ب165 درهم فقط. رخيصة هاد النوبة هي هاد الكويسات ديال زمان، شكون اللي ما كيعرفش هاد الكويسات هادو، شوفوا الحلاوة، شوفوا داكشي ديال زمان كلّه ولا كيرجع دابا لا مود ديال دابا، فوالا هادو د الكافي نوار حلوين فنين، شوفوا لي كولور اللي فيهم، كاين هذا ترانسبارون، كاين الفيغ، البلو، جو بونس تا هو الفيغ هذاك، فوالا الثمن ديالهم 6 ب49 درهم، كيحمقوا ما كيطرطقوش والمزاج ديالهم مزيان، ولدرجة بقوة هادو ديال زمان عاملينهم حتى في لومبالاج ديالهم بداك الكاغيط، داك كنقولوا له حنا في تطوان كارتوتشو دايرينه بحال كيعطيو فيه السفنج هكاك دايرينه بالقنبة باش زعما الناس يردوا لداك الشيء د زمان، وكاين الكبارين ديالهم ديال اتاي ب59 درهم 6 حتى هما فنين فنين فنين. نتفكروا الحاجة ديما القديمة ديال زمان كنشوفوها كنبتسموا حيت كلشي داز مزيون شحال هادي والله العظيم. دابا اللي الوقت والو كلشي مدهي، المهم شي حويجه مزيونه كي قلت لكم 49 59. وشكون اللي باقي ما عملش هاد لونسومبل ديال تركيا في دارو؟ جبت لكم هاد المره الناس اللي باغيين يعملوا لو تيم دوغي في الكوزينه، جبت لكم انصومبل مكمول، يعني القريعات اللي وريتكم قبيلاتي في الدوغي، يعني تعملوا فوق بوطاجي هادوك، هادو ديال الخضره تعملوهم هما اون دوغي جايين كلاس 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 ترو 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 كلاس، يعني شي حاجه سبيسيال كوزينه حتى هي مزوزه. فوالا هادو التركيا اللي باقي ما خداهمش، كاين هاد الموديل هذا بسيبور دوغي، واللي كيعجبكم في ماي هاوس انها كتكمل السيري ديالكم، كتكمل لكم داكشي اسورتي مع بعضو. كي قلت لكم ها نتوما كاين العطريه 7 بياس فيهم 4 الفوق و 3 بياس لتحت، فوالا العطريه ثمنها 229 درهم، 229 درهم سيبور دوغي مزيون ما يكحل ما والو. كاين هادي ديال السكر واتاي مزيونه بالسيبور حتى هي، هادي ثمنها 119 درهم. وكاين دابا اللي بغا في النوار، وكاين هادي ديال البصله والبطاطا والثومه 3 زيتاج فنه، هانتوما غزيوله، هادي كتهز جو بونس 4 كيلو 3 كيلو، هادي جو بونس الثومه غتكون شي كيلو. فوالا الثمن ديالها 269 درهم، ديال البصله والبطاطا 269 درهم. فوالا وندوزو للبلون، هانتوما متوفر حتى لو بلون جاي مع الدغي كيحمق حتى هو. فوالا هانتوما تا هادي 3 زيتاج، وهادي ديال 3 زيتاج ب 269 درهم حلو هو. وكاين هادي ديال سكر واتاي والقهوه، سكر واتاي بلوتو، هي سوبر دوغي و 2 زيتاج فيها، وهادي ديال العطريه في اون بلون والدوغي حتى هي 229 درهم 229 درهم. اونسومبل غزيوله متوفره في الطوب ديال الالوان لو بلون اي لو نوار، وسبحان الله هاد اللوانات كيجيو مع الدوغي فنين، فوالا سوا لو بلون سوا النوار جايين مع الدوغي كيحمق. كنتمنى يعجبوكم. او ماي هاوس كملنا على الزاز، كاين هاد القريعات ديجا كنت حطيتهم مي ما غنعكسش وغنحطهم هاد المره، هادو اللي كانوا ب 35 درهم شي ماي هاوس تا 20 درهم، كاين ديسپونيبل في الدوغي والنوار بجوج بيهم كيحمقوا سوا الدوغي سوا النوار. وكاين هادو ديال 750 مليلتر، فوالا كاين في هاد لي كولور هادو، هاد المخضر هاد البلو مايل لي، وكاين هاد النوار بالدوغي هادو 23 درهم 23 درهم، فريمون مزيونين بزاف. واللي مثلا كي قلت لكم لي عوالي كامل لو تام دوغي، كاين طنيجرات خلاص قريعات صورتهم لكم اللي فيهم الدوغي مزيونين، كاين حتى الزياتات القريعات القطنيه، وكاين هاد السيري ديال 12 فن المقرش ديالهم، كاين النوار او لو بلون. اللي بغيت نقول لكم كنوفروا كل شيء، يعني مي غتجيو مثلا بغيتي تسيري مكمول هذا كتلقى لو شوا توجور كاين لو شوا.
بالطنجرة الكبيبرة اللي تهز 2 دجاجات هذه 419 درهم. غير بغيت نقول لكم هاد لا مارك سوبر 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 غرانيت بروميير، ماشي شي حاجه اللي ايميتاسيون، تقالين غرانيت الفري مزيونين بزاف. الغطايه ديال الزاج شاها غير تشوف فيها، هذا بالدوغي اللي دات بالدوغي وهذا اللي في ماربر كيحمقوا. فوالا الكبيره 419 اللي عندها 399 درهم. كاينه هذه 349 درهم وهذه 299 درهم غزيوله. وكاينه المقيله ديالها، انا نشوفكم لو بري ديالها، شفتوا كاع ما محطوط هنا، ابخي نحطوا لكم مزيونه. والمقيرش 399 درهم، المقيرش 399 درهم كيحمق 399 درهم. نفس الشيء كاين في لو بلون. وكاين واحد لي كولور دخلوا سبيسيال ابار الغوج مازال ما مكمولش. كاين حتى البلو، لو بلو غوا اللي تشاها مثلا هاد لا كولور عند عزيزه. كاين هاد لا كولور فنه حتى هي جات كتحمق مشقق هكا بالدوغي، وليدي دات دوغي والغطايه دوغي فنه مزيونه. غير متوفر فيهم غير جوج طنيجرات صغيره والموين. كنتمنى هاد لاكام تعجبكم. زالين مع الدوغي، ما غنبعدوش على الدوغي باسكو كيجي كلاس كلاس كلاس. اللي بغى يكمل التيم دوغي عندي لكم هاد التويشات فنيونين اللي تحطوا فوق الطبيله، داكشي غزيول غزيول غزيول. فوالا كاين هذه ديال 3 غادي تحطوا فيها داكشي ديال الفطور، كاسكروت، تحطوا فيها مملحات اللي حبيتو. مزيونه. كاين اللي فيها 3 135 درهم، 135 درهم. اللي فيها 4 169 درهم. وهاد الاثمنه كنت دايره لكم ديال الافتتاح، انا قلت لكم لان الوقت ما سعنيش باش نبقي ما بديتش، لا غالب التماره. فوالا نذكر بالثمن 135 ديال 3، 169 ديال الربعه. ونقول نوريكم هادو اللي دخلوا دابا سيدنا رمضان جاي، دخلوا بهذا الستيل هذا كيحمق. هذه بهذا السيبور هكا بلديه بالدوغي 149 درهم ديال 3، 149 درهم. وديال الجوج 129 درهم. وجايه كتحمق كتحمق كتحمق. شوفوا فيها هاد شويشه هادي، وهاد بحال الكعبه بحال المدينه المنوره. فوالا ونكملوا كي قلنا ديال الجوج 129 درهم بهذا الديزاين هذا 129 درهم. كاينه 149 درهم. فوالا 149 درهم ديال 3. وديال 4 179 درهم. وداك لو غريجي كيحمق فوسطو مع باش كاسا شويه دوغي جي غزيول. هاد 179 درهم. وديال 6 219 درهم. ديال 6 219 درهم. داكشي زاز قلت لكم داكشي كيحمق. هذه حتى هي بشويشه ديال الربعه بالسيبورا 179 درهم، 179 درهم. وديال 6 249 درهم بالسيبوره بشويشه حتى هي. اللي عجبتها شي حاجه في ستوري ولا في الفيديو ديالنا تعمل كابتور ديكرون وتصيفطها. كاينه للفغيزون حاليا، كاينه متوفره عند ماي هاوس. مرحبا بكم. بالنسبه هاد لي طاس غابوا علينا بزاف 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 بزاف، مي ولاو رجعوا لان مي كانوا يلاه دخلوا عاملين ضجه كبيره لان فريمون كلاس سامبل مزيونين بزاف. حتى الديزاين ديال لا طاس مزيونه. شوف هنايا عريض وهنا ماشي وكيضعف فنيون فنيون فنيون. فوالا الساد لي طاس الساد لي سو طاس 149 درهم ديسپونيبل اون نوار اي اون دوري او اون بلون بلوتو. فريمون كيحمقوا 149 درهم. العام اللي فات كانوا 159 مي دابا حيت الافتتاح 149 درهم. وهادو يعني عوضتهم لكم لان كيجي نورمالمون هذا البلاطو نوار مع البلون وهذا البلون مع النوار، مي انا قلبتهم جايين هكا جايين كلاس كلشي بغاهم هكا. فوالا هادو 239 درهم اونصومبل 239. غزال غزال غزال. هذا غيانا دير راه شاكل راسو شي حاجه كلاس مزيونه وتستعملوها شاك جور فنه. 239 درهم اونصومبل بلاطو 4 طاس ولا بريريد غزيولين 239 درهم. ما تغطيوهمش حيت فريمون صود حيت كانوا 299 درهم. فينيسيون كما كتشوفوا ما كاينش الغلط ما كاينش العيب. على التبصيل كامل هذا الاوفال. وعاد عندنا هاد لي زاسيات فيهم 6 هذا الكبير ها هو فيه 6 وهذا اللي صغر منه فيه 6 وهذا هو اللي غارق.
فوالا هذا هو التبصيل. الوغ توتال كاين عندنا هاد التبصيل الصغير فيه في ديامتر 20 كاينين 6 بياس، كاين اللي كبر منه فيه 27 في لو ديامتر حتى هو فيه 6 بياس، الغارق فيه 21 في لو ديامتر فيه 6 بياس حتى هو. وعندنا الزليف هما الزليف فيهم 6 بياس، والمعلقه حتى هي فيها 6 بياس. عندنا لي طاس بلي سو طاس ديالهم حتى هما ها هما فيرزاتشي حتى هما 6 بياس 6. عندنا هاد البريق السكريه هادي ديال القهوه، طبسيل اوفال فيه 1 بياس. كاينه الجبانه ديال الحريره بهادي ديالها المعلقه ديالها، وكاينين هادو ديال الملح والكمون بلوس هاد لو سالادي. فوالا الوغ هو هذا لونسومبل كيجيو في هاد لابواط هادي، كل اونسومبل كيكون مجموع في لابواط هي هادي. مازال مع داكشي دوغي وما غنبعدوش عليه لانه هو لا طوندونس. فوالا كاينه هاد بريزونطوار ديال الكاطو، هذه كبيره وكاينه هذه الصغيره وكاينه حتى الكبيره، وهي صغيره وكبيبره ماشي صغيره. فوالا وكي قلت لكم هادو كيتستعملوا حتى بوحدهم، تحطوا مثلا هكا بحال الطبيصلات لي زاسيات بريزونطيو فيهم الكاطو الا بغيتوش تحطوا هكا بريزونطوار بحال هكذا. فوالا هادو الثمن ديالهم 199 درهم، كاين اون بلون وكاين اون نوار 199 درهم بليطو 199. وغنوريكم الكبارين ديالهم، والكبير ديالو 229 درهم، الكبير ديالو ب 229 درهم غزيول. كاين حتى هو اون نوار اي اون بلون فريمون مشيكين بزاف بزاف ما تغطيوهمش، ولي بري شوك. كي قلت لكم هادو 229 درهم والصغيورين 199 درهم. باغي يكمل لاغام ديالو ديال الماربر جايه كيحمقوا هاد الكويسات. فوالا د الماء د العصير تحطوهم يجيو اسورتي مع الكليسه ديالكم، سيرتو اللي عنده هاد السيري اللي بادي به وباغي يكملو جاي غزيول. فوالا الثمن ديالهم 89 درهم 6، كاين نوار ولو بلون وتوجور لو دوري حاضر 89 درهم فقط 89 درهم فقط. انا عندي لكم واحد السوربريز مزيونه، شوفوا لي هاد ليطاج شحال فنين، شحال فنه سوتاس ديال لو بوا والسيبورا بحال هكا كتهز. هانتوما كاين نوار اي لو بلون والثمن 189 درهم فقط 189 درهم. اي بور لانفورماسيون هادو بور كافي نوار اي كافي كريم يصلحوا حتى الكافي كريم جايين غزيولين والثمن 189 درهم فقط. اثمنه غزاله. وكاينين هادو معهم سكريير، هادو معهم سكريير مزيونه حتى هما واحد لو شارم مزيون، وعندهم سيبور كيدور، هادو كيدوروا بحال هكذا كتهز الطاس مع سوطاس ديالك وكيبقى هذاك سيبور محطوط. فوالا الثمن ديالو 289 درهم غزيول. جو بونس كاين كنظن حتى في حتى هو خليته كاين لو بلون حتى هو 289 درهم كيحمق باش تشوفوا الزاز اللي موفرها لكم ماي هاوس. بور لي سالاديير متوفرين حتى هما بالنوار ولو بلون، كاين جي بونس تاع المط كي كتشوفوا هادي ستيل وهادي ستيل دي بريون كاين مات. فوالا الثمن ديالهم 199 درهم 199 درهم مزيونين. كاين بحال هكذا وكاين بحال هكذا جايين هكا غريقين بالسيبورا جايه فنين 199 درهم. ودخلت وحده كبيره الناس اللي عندهم لا فامي كبيره تبارك الله ما شاء الله 239 درهم 239 درهم. انا ما كيعجبونيش غير هادو سالادير، كيعجبوني حتى هادو كوم سالادير اللي بغى يهز بوحدو، يعني تفرقهم دام هنا حاجه وهنا حاجه وتهز مثلا سواء سالاد فخوا سواء سالاد شوت تحطها. كاين 2 ايطاج وكاين 3 ايطاج مزيونه، هذه ثمنها 179 درهم، يعني حتى هذه نستعملوها كوم سالادير حتى هي مزيونه. شوفوا لي هذا الطبيصيل هذا 289 درهم، الطبسيل كبير 6 طبيصلات ديالو والبالا مي شي حاجه غزاله بالسيبور ديال لو بوا جايه فنه.
وعندنا العطريه اللي بغات العطريه حتى هما في مارب كاينين 249 درهم. كاين في النوار وكاين لو بلون، توجور كاين نوار وكاين لو بلون وكاين واحد الموديل اخر انا غنوريهم لكم. وكاين هاد الزاز هذا بالسيبور بحال هكذا مزيونين، والغطايات ديالهم كيتشدوا مزيان بالسيليكون. فوالا باش نشرح لكم، هادو 299 درهم، ماشي حاجه كلاس تحطها في كوزينتك. كاين نوار وكاين لو بلون وكاين هذا الموتيف هذا حمقني حتى هو جاي ديفيرون، يعني مزيون بزاف، حتى هو فيه الدوغي والنوار ولو بلون، جاي خطير جدا ونفس الثمن 299 درهم. كنتمنى يعجبكم، مرحبا بكم. هاد الفراقه ديال الكاطو فنه كاينه غزيوله كاين في لو بلون ب 149 درهم، 149 درهم، وكاين في النوار ب 169 درهم. هذه كيجي فيها الكاطو كيحمق مزيونه بزاف، داخل فيها داك لو بوا والوداع، جايه فنه. واللي غيسقسي على هادو راهم 219 درهم، 219 درهم تا هما ديسپونيبل في النوار اي لو بلون، جايين فنين. وهادو د لي صوص شحال فنين بالسيبور دو بوا، كاين تا هما النوار ولو بلون. فوالا الثمن ديالهم 249 درهم، هادوك ببرين 249 درهم. وكاين ديال 3 بياس انا غنشوفو لكم، ها هو باش غنشوفو، ها هو قريب، هذا 159 درهم، تا هو كاين ديسپونيبل جو بونس في النوار اي لو بلون. لي زارتيكل مزيونين بزاف. هذا ديال الكاطو تا هو عامل بحال الدريجات بريزونطوار 175 درهم، كاين نوار وكاين لو بلون. مرحبا بكم. بغيت نوريكم هاد لي بريزونطوار مزيونين بزاف. حاولنا نسهلوا للكليانات ديالنا. كنا كنبيعوا 3 بياس، دابا كنبيعوا بلا بياس. فوالا كاين الصغير 159 درهم، 159 درهم، المويان 189 درهم، 179 درهم بليطو، والكبير 199 درهم. مزيونين الكاطو كيجيو فنين، ولي زوين ان هادو ما كيواجوش، يعني قاصحين مزيونين. كاين هادو وكاين هاد الموديل هذا، هاد الموديل كاين غزيول حتى هو. فوالا بالسيبور هذا ثقيل. كاين الصغير 180 درهم ها هو، وكاين الموين 199 والكبير 219، بيناتهم غير 20 درهم 20 درهم. هادو بالرجيلات حتى هما جايين فنين بداك كريستالات في الجنيبات فنين. كنتمنى يعجبوكم. شوفوا لي هاد القريعات اللي غطيت ديالهم دو بوا، هادو راني مصاد ديالهم واحد الثمن غزيول في متناول الجميع ان شاء الله بحول الله. فوالا غطايه ديالهم كتشد مزيان كي كتشوفوا، يعني غتبروتيجي لكم داكشي اللي غديروا فيهم. فوالا كاين 6 القياسات، من قياس صغير متوفر في ماي هاوس المحل القديم وفي محل جديد. هادو ب 25 درهم، 29 درهم، 33. عملت لكم ثمن ريزونابل، 33 درهم، 38 درهم، 43، 49. كاين 6 القياسات ومزيونين بزاف. والسوربريز هي ديال هادو كيبداو ابارتيغ دابا من 30 درهم. هادو عامل لكم الثمن صراحه سوربريز ديال الافتتاح، مي ما قدرتش نصبر ان رمضان ما يجي تستافدوا من السولد. فوالا الصغيره ب 30 درهم، الفوق منها ب 35، المويان ب 45، والكبيره ب 49 درهم. اثمنه خياليه كلهم هبطوا، غير هذه راه هبطت 20 درهم نورمالمون. ثمن غزيول. وبالنسبه هادو ديال 2 ايطاج 79 درهم. كاين هذا الموديل وكاين هذا موج، وكاين هاد القريعات فنين 45 درهم، والكبيره ب 55 درهم. اثمنه غزاله. وهاد البونبونيير المشيكه الكبيره وثمن ستيتو كبيره بزاف. هادي لي كوكيز دمنوها فوق بوطاجي ولا تحطوها فنه 119 درهم، والصغيره 79 درهم. حتى الصغيره فيها هذه نورمالمون كانت 99، دابا 79 ثمن الافتتاح ديالنا. غتلقاوها مرحبا بكم 79 درهم. فوالا 79 و 119 درهم. السولد غنعمل لكم السولد حتى في الخبازات ديال الخشب. فوالا وديزاين فيهم كيحمق، ها هو الثمن ديالها 75 درهم، وفيها لي موتيف كيحمقوا 75 درهم فقط، 75 درهم فقط. واللي مزيوان وفرت لكم سيري ماربر، ماشي بغير بالطبيصلات وهذا، حتى بالطنيجرات وبالمقيرج. فوالا كيحمق في البيض والدوغي. اللي بغى يدي سيري راه غيكون عنده مقوم غزيول. المقيرج ب 199 درهم، هذا مقراج جو بونس ديال لا ماشي جو بونس، اكيد 2 يطرو 200.
ب 199 درهم. وكاين سيري ديال 3 طناجر سيراميك فوالا مزيونين، غطايه ديال الزاج، الثمن ديالو 359 درهم 3 بياس، 359 درهم 3 بياس. فريمون هميزه هميزه هميزه. لكم شي سوينيات البلاطويات اللي مزيونين غيمشيو لكم مع اسورتي مع السيري ديالكم اللي بغى ياخذها. فوالا كاين هذا في ماربر، كاين في النوار وكاين في البلون وميتال، يعني ما تخافوش يطيح ولا وقع له شي حاجه. غزيو الكاليتي ما يتصداش سور لان مخدوم بالالومنيوم، مزيون غزال غزال وتقيقل. فوالا 3 بياس 269 درهم، 3 بياس 269 درهم شيكين. كاين هذا لو موديل وكاين حتى هذا لو موديل هذا. دابا راه سيدي رمضان جاي، حاجه بلديه كتجي مزيونه فوق الطبيله. فوالا 269 درهم 3 بياس. وكاين لو بلون باقي لي في الديبو ما فرجتوشي، ان شاء الله دابا نحطو لكم. مرحبا بكم. البلاطويات المفضلين عندي رخيصين في متناول الجميع، غزيولين فنين، اللي الثمن ديالهم غيكون دابا صاعقه غتسمعوها لاول مره. 45 درهم، 45 درهم. ولي موديل بلوزيغ موديل. هانتوما عندكم هذا الموديل هذا في لارجونتي والدوغي حتى هو، كاين هذا الموديل هذا حتى هو في لارجونتي والدوغي، ثمن 45 درهم. هميزه ديال هذا الافتتاح المحل ديالنا. ديما كنديروا لي سوربريز باش كيقول العباسيه كنعملوا اقل ثمن. فوالا 45 درهم الدوغي والارجونتي، وسمحوا لنا اللي داوهم حتى 40 مي 45 دابا. وهذاك الصغيور غيبقى نفس الثمن 35 درهم، 35 درهم. واللي باقي 45 درهم. هميزه وبلاطويات مشيكين، كاين دار فيهم مسرغينهم بخرا، كاين اللي دار فيهم كيدير فيهم الكاطو كيبريزونطيو فيهم. غزيولين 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 غزيولين. فوالا كنتمنى يعجبوكم ومرحبا بكم. وتوجور الهميزات السيري شحال غزال ديال القهوه لعشاق القهوه. شوفوا ماي هاوس شنو جابت لكم ب 259 درهم زيزوه وسكريير. فوالا شوف شحال مزيونه بالخشب شحال فنه. الغطيت ديالها في النوار وتاس وسوتاس. فوالا كيحمقوا هادو كيتهزوا لي سوتاس 259 درهم. فريمون هميزه هميزه هميزه. اوكي كنقول لكم ونعاود لكم ماي هاوس توجور كتكمل لكم الزاز. فوالا اللي عامل داكشي ديال الخشب عندي لكم واحد الهميزه كتحمق. كملت لكم لونسومبل. عندنا الغراف هذا ديال 1 لتر. فوالا غطايه وتا هي بالسيليكون مزيونه كتشد مزيان. الثمن ديالو 99 درهم. والكبير ب 119 درهم. ديترونوس 119 درهم. فريمون غزيولين باش تكملوا داكشي اسورتي فوق الطبله. ومرحبا بكم. لي بلاطو عاوتاني شوفوا لازاز هادو د الرخامه كيحمق. 169 درهم الصغير و289 الكبير. 169 درهم الصغير و289 الكبير. كنتمنى يعجبكم حيت فريمون ما يمكنش ما يعجبكمش. غزيول غزيول غزيول. وكاين هادو تحطوا فيهم لي بلا الروز بايلا سالادير. تقدر تستعمل سالادير. فوالا بالسيبورت هي اون بوا. الثمن ديالها 209 درهم. اثمنه ما تلقاوهاش برا بتاتا. 209 درهم وكبيره. وهذه 229 درهم غزيوله. كاين في البيض وكاين في النوار. 229 درهم فقط. ونزيد نوريكم الطبيصلات. هاد النهار غنحمقكم كما حمقيت انا لان حمقني هاد الشيء. هذا الطبسيل كيجي صغير ماشي صغير المهم طويول هو صغير وكاين الكبير. فوالا كيفاش كتشوفوها هما. الصغير 89 درهم والكبير 129 درهم. هميزه وغزيولين غزيولين غزيولين. وهاد الهميزه هذه حتى هي هاد الكيوت هذا كارون البلون النوار جا كيحمق فيه. فوالا في الخشيبه جات كتحمق. انا عجبوني لو كور جاو فنين. سبق لي خديتهم وصورتهم لكم. 119 درهم فقط. كاين تنجيمات مي لي كور جاو فنين. 119 درهم. هاد الفراقه لي بابيون تحت بابيون فوق بحال الدريجات. 139 درهم فقط. 139. وهذه اللي عاملين بحال وريقات كتمشي 3 ايطاج 169 درهم. والغزيوله هذه الكبيره هذه زاج 265 درهم. كبيره ديال الكيكه 265 درهم.
شوفوا لي هاد القريعات هادو تا هما ميتال تركيا في ماربغ مزيونين، تا هما السداده ديالهم بهذا بسيليكون كيتشدوا مزيان براتيك بزاف، والمنظر ديالهم كيحمق، كاين في الابيض وكاين في هذا النوع هذا، جايين فنين. الثمن ديالهم 229 درهم 4 بياس 229 درهم. وكاين هادو كذلك تا هما بالسيليكون كيتحلوا كيتشدوا مزيان، تا هما ميتال غطايات الخشب السيبورات الخشب 229 درهم 6 بياس فيهم. وكاين هذه ديال الخشيبه مي هذه بلاستيك، هادو 129 درهم ديال الكيكه 129 درهم فقط 129 درهم. الصراحه السلعه بزاف تبارك الله، وشحال قادين نصور كنحاول ما امكن نوريكم كل شيء. فوالا شوفوا لازاز بعدا هاد البريد هذا موج هكا فيه حتى هي صفايه من هنايا زاج من الداخل فنيون 79 درهم. وكاين 95 هادو خصهم يتحطوا حدا بعضياتهم باش يبانوا. وكاين 99 درهم الكبير اللي بغى الحجم الكبير 99. كاين هاد الزاز هذا 209 149 هذا ماربغ. كاين هذا 69 89 وفيه صفايه هنايا د اينوكس. كنتمنى يعجبكم، مرحبا بكم. نرجع نصور لكم هاد لي بلا هادو اللي هادو كيطيبوا ديالهم، وهادو بيريكس، وعاد هاد الغطايه اينوكس والسيبور اينوكس كيجي كيحمق. الثمن ديالو 289 درهم. فريمون كتجي الحطه كلاس دو كلاس دو كلاس. وكاين هذا الكبير 329 درهم. كاين هاد لي موديل هادو، وكاين هادو اللي بالشميعات هادو لاغام ديالهم صراحه طالعه مي كاليتي زايده. هذا 469 درهم. كاين هذا اللي فيه جوج مي شي حاجه ناضيه غزاله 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 579. هذا الثمن ديالهم طالع. الا بغيتو سولوا على هاد لي مارك وتشوفوا لي بري وديروا كومباريزون. فوالا كاين حتى السوبيره ديالهم، هاد السوبيره سبق لي بيعتها بثمن ناقص، مي هاد لا مارك هادي ثمنها طالع حيت كاليتي عندها. غير سوبير 379 ثمن طالع، ماشي انا اللي مطلعاه مي الكاليتي والبياسه غاليه. بالنسبه للخشيبات راني وفرت لكم واحد الهميزه اللي هي ان البلاطويات غنبقى نبيع لكم بالحبه. فوالا الصغير ب 59 درهم والكبير 79 درهم. هميزه واش من هميزه. فوالا غير الصغير ماشي صغير راه كبيبر 59 درهم والكبير 79 درهم. باش كلشي ياخذ كاين اللي كيعكز لان كيكون فيه دو بلاطو. فوالا وفرت لكم الهميزه. والكويسات ما تنساوليش الكويسات ديال الصوت ديال 49 درهم ديسپونيبل بشكيلات. ما تغطيوش هاد الهميزه 49 لان ما غتعاودش ترجع. ودخلت لكم هاد الطبيلات هادو اللي كلشي كيسقسي عليهم، الرجيلات ديالهم اون بوا مزيونين 3 بياس هادو. فوالا كي كتشوفوا 279 درهم 3 بياس. كاين فيهم هاد الموتيف هذا، كاين هاد الموتيف هذا، وكاين هاد الموتيف. فوالا 279 درهم فقط 3 بياس. حتى واحد معدله 279 درهم 3 بياس. وغنوريكم موديلات اخرين اللي هما اللي بالثمن ديال 399 درهم دابا. بالنسبه للمويغنات عندنا الغران شوا، عندنا الموديلات بزايد واثمنه رائعه. كاين لو شوا بزاف بزاف بزاف. هذه اون بوا كتحمق، غير الكاليتي ديالها مزيونه حيت الوزن حنا رخاصين. هذه 179 درهم. هذه الشميشه 199 درهم بحال الشميشه. كاين لو شوا في هذا في المواغن. كاين هذه 199 درهم حتى هي كتحمق. كاينه هذه دوغي كتحمق 129 درهم. كاين 199 درهم فنه 169 درهم بليطو فنه. فوالا كاين غران شوا في السوايع. نحاول نبين لكم. كاين هذه 199 فحال الشميشه فيها مرايات فنه. كاين في داك لا كولور وكاين في هاد لا كولور حتى هي مزيونه مايل للبرونز. كاين هذه 249 فنه غزيوله. هانتوما 149 اثمنه غزاله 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 غزاله. والموديلات 469 هادو راه كبارين. هذه 109 درهم حتى هي الديزاين ديالها مزيون رومي. كذلك 109 درهم حتى هي غزيوله. فوالا موديلات مزيونين كنتمنى يعجبوكم. وهاد المرايه اللي غابت مده طويله كلشي حمق عليها حاليا راه رجعت وبثمن غزال اللي هو 399 درهم. 399 درهم هميزه
399 درهم. كنتمنى تعجبكم حيت فريمون كلاس، يمكن لكم ديروها واقفه ويمكن لكم ديروها ناعسه. كاينه هذه وكاينه واحد الموديل كاري ديالها. هذه هي الكاريه، سمحوا لنا على الروينه باقي ما تعلقتش. المهم هذه هي الكاريه حتى هي 399 درهم فقط. 399 درهم. كنتمنى تعجبكم. مرحبا بكم. هما الطبيلات اللي قلت لكم 399 درهم. 399 درهم داخل زايده الزاجه فيهم. فوالا 399 درهم مزيونين. كاين فيهم هذا الموديل، كاين هذا الموديل بالشميشه، كاين جو بونس 3 موديل، ما عرفتش موديل اخر باقي لا كاين، انا غنوريه لكم. كاين هذا الموديل هذا وخروينا غنصوروا لكم. فوالا 399 درهم فقط. 399 درهم. طبيلات ب 399 درهم، ثمن هائل جدا، فريمون بري ريزونابل ديالهم. فوالا نرجع لكم. كاين هاد لا كولور مارون، كاين هاد لو جامب، هاد لو بلون خطير جدا. جبنا لكم هاد الطبوقه هادو فنين بلي بيرل، كاين في الدوغي وكاين في لارجونتي. بلي بيرل كاين هذا الصغير، هما كيكتبوا تا كسكسيير، يمكن لكم تا تنزلوا فيهم بلا ديالكم تكسو لان غارق بحال قزيعه صغيره بالغطايه. يمكن لكم تحطوه ديكور طبق هكا في قنيتات في هذا في الكوان د الصالون. فوالا 319 درهم. كاين المويان ب 379 درهم وكاين الكبير ب 419 درهم. هذا الموديل نفسه كاين فيه الدوغي وكاين فيه لارجونتي، وكاين موديل اخر عاو كذلك فيه الدوغي ولارجونتي. وكاين هذا لو موديل هذا حتى هو متوفر فيه الدوغي ولارجونتي ونفس الثمن. غنرجع نوريه لكم في الدوغي ديالو. فوالا هادو هما الطبقه اللي وريت لكم في الدوغي. هذا لارجونتي ديالهم، وكاين هذا وريتكم لارجونتي ديالهم، هذا هو الدوغي ديالو. كنتمنى يعجبكم ومرحبا بكم. الله يخطيكم علينا. هاد المره طولت لكم في الفيديو، مي الله غالب لي زارتيكل بزاف والزاز بزايد. فوالا شوفوا لي بعدا هاد قبل ما نختم، شوفوا لي هاد السيري ديال لي فاز 3 فاز 459 درهم. لي فاز كيحمقوا وكاين فيهم دو موديل فنين فنين فنين. توجور عند ماي هاوس لي بري ريزونابل. مرحبا بكم. ماي هاوس تشكيله رائعه المبخرات بالاشكال والانواع. كاين هذا الموديل هذا 99 درهم داير بحال قفيز كيحمق، وكاين هذا فيه مبخره وبلاصه ديال العود ولا التخليطه اللي كديروا. هادو 159 درهم. فيه سفينيه دوغي وفيه دو بياس فيه. هانتوما كاين موديلات بزايد بزايد بزايد. هادوك 139 درهم طالعين. كاين موديلات كيوت مزيونين مزيونين مزيونين. فوالا كاين هادو بحال وريده، شوفوا هادو كاين عجبوني. كاين حتى وحدين اخرين هادو 99 درهم. كاين حتى وحدين فيهم غير وريده بوحدها. تشكيله رائعه ديال المباخر. شوفوا هاد الوريدات هادو شحال فنين. هادو 65 درهم غزيولين غزيولين غزيولين. فوالا كاين هاد الريشات هادو ب 65 درهم. كيجيو مزيونين مزيونين بزاف في الكليسات، تحطيهم في زوق بهم حتى الكونسول ديالك ولا الكوافوز. داكشي غزال كيحمق كيحمق. كنتمنى يعجبوكم. ودخلنا لكم حتى لي بو. شوفوا لي بو. كاين هذا ب 89 درهم غزيول سيبور دوغي. شوف هذاك هذا الموديل اللي فيه كيحمق 89. كاين هذا ب 99، هذا فيه بحال لي بابيون الفوق. كاين هذا ب 85، هذا 85، هذا 75 درهم. هذا ارجونتي كذلك 75. كاين هذاك فيه الغوصه هو 75 كبيبرين طويلين. فريمون هادشي زاز كيحمق كيحمق. هيا نوريكم وراه ما غنساليش لان تبارك الله لي زارتيكل بزاف. مرحبا بكم. شوفوا هاد لي بلاطو شحال فنين. هذا 179 درهم والكبير 229 درهم لان كبير جاي طويل بزايد جبونس 50 سنتيم ما عارفاش بالضبط. المهم بحال هكذا. كاين هذا الداير 179 درهم. كاين في لارجونتي غزيولين. خلاص كاين هاد البلاطو عرفتي كل حاجه كتجبد حاجه. هذا 229 غزال كيحمق، والكبير 269 درهم في لارجونتي غزيول غزيول غزيول. كنتمنى الزاز ديالنا يعجبكم وتبارك الله ما شاء الله كاين دي شوز فنين. هادو الغزيولين 219 درهم 3 بياس. كاين في لي كولور. مرحبا بكم.
كنتمنى الزراز ديالنا يعجبكم. نختم الفيديو ديالي. عجبتني هاد بريزونطوار ديال الكاطو، عامله بحال عربه جايه غزيوله فنه، واللي عجبني فيها اكثر ميطال، لان تبارك الله بنتي دقدقت لي كلشي اللي كنطلعو كدقدقوا تبارك الله ما شاء الله، كل واحد عنده ديالو. فوالا، وهذه ثمنها جد مناسب وبخاتيك، احسن ما فيها بخاتيك وخا طيح ما عندها ما يوقع لها. الثمن ديالها 199 درهم، 199 درهم. كنتمنى تعجبكم. مرحبا بكم.